السلام عليكم أخواتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم أخواتي راح نهيي لكم أكلة vraiment تحسي بلي راكي في ال vacances، شوا تاع ال poulet. تبعيني الطريقة حتى النهاية. donc نبداو على بركة الله. انتي والأفراد العائلة راح ندير poulet في الكوكوط، نضيف عليه زوج مغارف تاع الزيت، نقطع هذا زوج حبات تاع البصل نقطعهم مرصوات صغار صغار، نقلي معاه الدجاج ونشرب شوية حتى درجه يطيب لي ال poulet. بالطبع نضيفو الملح كيما ميزان كيما العادة، ونديرو بابريكا، راس الحانوت، وهنايا نديرو كوري، ونديرو هنايا شوية thym والفلفل الاسود والكمون، ونمرقو الدجاج تاعنا ونخلوه يطيب. هذه مفهومه. وبالطبع نديرو sauce tomate. نعاود لك الدجاج تاعنا نقسمو عليه البصل، نقلوه bien مع زوج مغارف تاع الزيت، الدجاج مع البصل مع الزيت نقلوه مليح، الملح هي ميزانك. كي يتقلى مليح نمرقو، كي نمرقو نضيفو عليه بابريكا، كوري، راس الحانوت، فلفل اسود والكمون، شوية thym، ونمرقو شوية، ونضيفو عليه ثلاث فصوص تاع الثوم ونغطو. حنا ماذا بينا كي يطيب تفضل لنا يا ربي فنجان تاع لاتاي فقط la sauce هذه. وهنايا اخواتي obligé عليكم، بالسيف عليكم، سمحولي تولوا لي الفيديوهات تاوعي السابقة باش تشوفوا كيفاه رقدنا الفلفل. هنايا راكم تشوفوا الاحمر فقط، وهنايا تشوف كيفاه رقدنا كيف اسمه aubergine باذنجان. راك تشوف كيفاه، شوفي كيفاه طلق واحد la sauce ما شاء الله. وراكي تشوفي هنا ثاني راني درت بزاف، شوفي الفيديوهات تاوعي تشوفي. donc كيما قلت لك دوكا c'est le moment، دوك راه وصل الصيف، دوك الصيف تعرفي الموسم تاع الفلفل والطرشي والطماطم، دوك راح نستهلكو هذا القديم باش نوجدو الجديد. دوك واش راح نبداو؟ دوك رانا شعلنا الكوكوط تاعنا هاو يتقلى الدجاج، رانا مرقنا. دوك واش راح نديرو؟ نحو من هذه الطرشيات ونحو من هذه aubergine الكمية اللي بغيتي، ونحي من هنايا كيما عندي هنايا اللون الاخضر والاصفر نحي منه، فهمتيني؟ دوك شوفي كيفاه قطعناه، والفا كان طايب طايب، قلت لك درناه مخلل طايب صافي، راهو طايب. اللي يحب يستهلكو هكا يزيد عليه الزيت الزيتون والملح والفلفل الاسود ياكلو. انا راح نديرو في المقله خف باش يعطيني هذيك الرائحة طرشي مشوي c'est ça. راح نضيف ليه فقط الفلفل الاسود، خاطر déjà راهو طايب في الزيت، فهمتيني؟ و aubergine تاعي نخليه à la fin ثاني، ما نديروش دوك نروح نشحر نصوتي الطرشي تاعي باش يعطيني هذيك الرائحة تاع فلفل مشوي فقط. après كي نشويه نضيف عليه aubergine. شوفي يعني خف نقلوه هكاك في هذيك الزيت، نرفدوه ما نرفدوش مع هذيك الزيت، هكا يعطينا الرائحة تاع الطرشي ونطفي. واللي حبت بالطبع دير هذيك la sauce اللي قلت لك عليها الخطرة اللي فاتت، يضيف عليها la sauce هذه فيها acidité وفيها شوية sucré. ما عندكش تقدري ديري la moutarde ولا مايونيز، ولا ما عندكش تقدري ديري citron. donc الكوكوط تاعي راح نطفو عليها ونقلو هذا ونورو لكم كلش في الصحن التقديم. دوكا اختي راكي تشوفي رانا طفينا على الكوكوط، شوفي دوك الطريقة مباشرة، وهذه راهي نحمسو فيها، وراهو عندنا grillage باش نشوو فيهم الدجاج تاعنا. دوك الدجاج تاعنا مادام راهو فيه ثوم، راكي تشوفي راهو معمر بالثوم، ما نضيفوش عليه، اللي حبت تضيف تضيف. دوك شوفي الطريقة، شوفي اختي الطريقة راني بيد وحده نسي نوري لك une fois. شوفي دوكا راني بال fourchette بيكيت من كوكوط، شوفي دوك راح نحطو هنا، شوفي راح نحطو هنا باش نشويه، راكي تشوفي. وشوفي واش نضيف عليه باش تجيني الرائحة هذيك تاع الشوا. نضيف عليه عندك انت الزيت تاع بشبش عندك هذيك، ولا حنا نستعملو هذه. شوفي واش راح ندير عليه، شوفي. هكذا باش يعطينا الريحة تاع الشوا هذيك. شوفي حاجة normale هذه. voilà donc نستعملو هكا ونضيفو على النار باش يتشوى لنا vraiment deux côtés. راكي تشوفي هذيك الزيت راهي تعطي لك الرائحة هذيك. شوفي donc نضيف encore. donc شوفي هنايا راكي تشوفي راهي رائحة الشوا، وهنايا رانا طفينا على الكوكوط. شوفي راكي تشوفي ها شربتها كامل وراهي تمد هذيك الرائحة تاع الطرشي مقلي. ها نخلو هذه الجلدة باش هي اللي فيها اليدام. شوفي فاتحة شوفي، وهذاك البصل اللي كان معاها والثوم راهي يمد لك الرائحة. شوفي شوفي المنظر ainsi de suite هكا. شوفي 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 المنظر. هذه اللي حبيت service rapide، اللي حبيت ترجعوا لل four ترجعوا لل four، بصح انا حبيت الشوا، رائحة الشواء. شوفي الدجاج تاعنا خليناه لمدة ان حتى طاب. Gazinière c'est pas grave tout ça، normalement نديرها papier aluminium قبل ما نبدا في هذه الطريقة، mais c'est pas grave c'est pas grave. Donc نكملو هادو كامل اختي، ومازال لي واحد deux morceaux نكملهم ونوريكم كلش في الصحن التقديم. هيا à tout à l'heure. وصلنا الى نهاية المطاف اختي. اكله vraiment صيفية، ولادك حبوا شوا، شهاو المركز وشوا ولا viande ولا n'importe، ديريها لهم وتشوفي. شوفي طيبنا الدجاج مع البصل مع les épices مع الثوم، كي طابلنا درناه في الشوايه ها وشوي، طريقه سهلة ومهله. وهنايا وريت لكم انايا في les فيديوهات تاوعي هاهم ليك طرشي مشوي درناه réservé ناه مع الثوم مع فلفل اسود مع الزيت. وهنايا الطرشي الاخضر والاصفر والاحمر درناه وريتكم كيفاه ال réserve تاوعو. رانا درنا بزاف بزاف، وريت لكم درت انا 5 كيلو 10 كيلو، هذوك كملتهم قعدوا لي هذو les boîtes كيما هكا، قعدوا لي واقع واحد 7 برك. والفلفل كيفاه réservé ناه. Voilà دوكا ها نحيتو قطعتو، هي كي تاكل normal تقدري تاكلي هكاك. انا قطعتو وشحرتو كما يقولوا المغاربة اخواتنا السلام عليكم، شحرناه sauté تو bien، قليتو bien bien bien. كي قليتو هكذاك ضفت عليه شوية هذه الصوص، قلت لك ما عندكش ديري مايونيز، ديري la moutarde، ما عندكش ديري شوية citron. Après شهية طيبة. وضفت عليه في هذا راك تشوفي aubergine. هاي ليك اكله تاكلي صيفية. ها السنة وريت. وسمحي لي اختي ما فيلميتلكش، normalement كاين في الفيديوهات تاوعي ثاني الخبز كيما راكي تشوفي بسرعة. Déjà شوفي خمر لي ها النص الكبير ها وخرج لي منه، خمرت وخرجت. هذا للراجل تاعي قلت لك تاع قمح. وهذا ثاني ها كي تشوفي كيف خرج لي، ها هذا خمر بالبزاف ما خرجليش vraiment 10 sur 10. راني قلت لك كيما حنا ال week-end نخدموا ال réserve نستوكيو، كيما الخبز نحب نستوكي. Voilà راكي تشوفي راني درت هذا هو مليح، فهمتي خسر لي الخميره تاعو. بس نفتح لك شوفي خمارة لي voilà شوفي ها كتشوفي طاب، mais خمر مبالغه، mais mangeable normal هو franchement والله normal. ها شوفي عن قرب ها راك تشوفي الطياب تاعو ها وليك ها يقولوا لك نحبوا ناكلو صحي صحي، والراجل تاعي يخطي هذا صباح ولا خلات. هذه هي اختي كيما العادة والعوايد فواكه الموسمية. قلت لكم بنان هاو طاب، درت الفيديو البارح لازم ندير به كاتو ولا ندير به les glaces sinon. وهذه الاكلة ما شاء الله اذا درتي عليها الزيت الزيتون ودرتي عليها الزيتون الزيت والزيتون في زوج ما شاء الله، وتضيفي عليهم شوية فريت، راكي جوزتي الصيف. Moins cher, économie et facile. المهم اختي، ولا تضيفي عليها، قلت لك هذه la sauce انا هذه المفضلة عندي، ولا زيت الزيتون، واحدة منهم، which one. المهم اختي، شهيتك في الجنه، والسلام عليكم اخواتي، ونتلاقاو في ساعة الخير.